السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده مكملين مع بعض سلسلة فيديوهات فاونديشن كورس التأسيس، وهنتكلم عن درس سهل وبسيط. ولأول مرة بنشوف الفيديو على البيج بتاعتنا ننزل ونعمل لايك ونعمل اشتراك للقناة ونعمل فولو للبيج بتاعتنا. هنتكلم عن درس سهل، هنتكلم عن قواعد جمع الأسماء. تعالوا كده وخلينا متفقين أول حاجة معايا إن الاسم الجمع لا يسبق بأداة من أدوات النكرة. يعني ايه يا مس؟ فاكرين أدوات النكرة؟ شرحناهم في سيشن نمبر 1 ونمبر 2 من جرامر من كورس التأسيس عندنا هنا على البيج. الاسم الجمع ما يجيش قبل منه لا أداة النكرة ولا أداة النكرة آن. دي أول جزئية بس عشان نبقى متفقين فيها. تعالوا بقى نشوف عندي حالات جمع الأسماء، هم 5 حالات. تعالوا نشوف الحالة الأولى، إن أنا بعمل إيه؟ بضيف اس بس للاسم المفرد عشان أحوله من سينجولار لبلورال، عشان أحوله من اسم مفرد لاسم جمع. كل اللي أنا بعمله إن أنا بضيف حرف الاس في نهاية الاسم المفرد. زي كلمة ايه يا مس؟ زي كلمة كات، اضفنا لها حرف الاس بقت معايا كات. هات كات بمعنى قطة، هات بمعنى قبعة، لاين اللي هي اسد، بوك كتاب. كات في الجمع بتبقى كاتس. كل اللي عملناه ان اضفنا حرف الاس في اخر الاسم. هاتس، لاين لاينز، بوك بوكس. دي كانت الحالة الأولى، وهي إضافة حرف الإس في نهاية الاسم المفرد. تمام كده؟ طب تعالوا نشوفوا بقى السكند كيس عندي، أو الحالة التانية، أو السكند رول. الحالة التانية أو القاعدة التانية عندي بتقول إيه؟ بتقول عندي جمع الاسم أنا بضيف ليه إي إس. طب إمتى بقى هضيف إي إس؟ لو انتهى الاسم ده، نحفظ كده ونركز في الجزئية دي كويس قوي. لو الاسم المفرد انتهى معايا بإس، اس اتش، سي اتش، او اكس. تمام كده؟ نقولهم مع بعض تاني وخلينا نحفظهم بنفس التسلسل والترتيب اللي انا كاتبه لكم ده. اس اتش، سي اتش، او اكس. تمام كده؟ لو الاسم انتهى بحرف من الحروف دي هضيف ايه بقى؟ هضيف اي اس عشان احول الاسم المفرد من المفرد لصيغه الجمع. زي كلمه دش اللي هي معناها طبق، اما اجي احولها من السنجولار للبلولار هتبقى معايا ديشز. عملنا ايه بقى؟ الكلمه دي منتهيه معايا باس اتش، فاضفنا لها اي اس عشان احولها من صيغه المفرد لصيغه الجمع. نفس القصه كلمه باس منتهيه معايا بحرف الاس، لما اجي احولها من مفرد لجمع هضيف لها اي اس. احنا قلنا الاسماء اللي بتنتهي باس، اس اتش، اس سي اتش، او اكس، عند الجمع نحط لها اي اس، عند الجمع نحط لها اي اس. بوكس اللي هي صندوق هتبقى معايا boxes. يبقى الاسم لو انتهى معايا اس اتش، سي اتش، او اكس، عند الجمع هنضيف له اي اس. ودي كانت تاني حالة من جمع الاسماء. تعالوا نشوف تالت حالة. التالت حالة بقى سهلة جدا، ان انا بعمل ايه؟ بضيف حرف الفي والاي والاس. امتى بقى؟ لو الاسم منتهي معايا باف او اف اي. تمام كده؟ يبقى انا هضيف حرف الفي اي اس، الثلاث حروف دول، لو كان الاسم منتهي معايا باف او اف اي. زي كلمه وايف اللي هي معناها زوجه، لما احولها لصيغه بلورال اللي هي زوجات هتبقى معايا وايفز، بس انا بحذف الاف او الاف اي. يبقى الاسم لو انتهى معايا بحرف الاف او بحرفين الاف والاي انا هحذفهم واحط مكانهم في اي اس. يبقى الحاله الثالثه بتقول ايه؟ اضافه في اي اس لاخر الاسم الذي ينتهي باف او اف اي. تمام كده؟ وايفز. نايف اللي هي معناها سكينه، وحرف الكي طبعا if it followed by n letter لو جه بعد منه حرف الان اعتبر حرف الكده مش موجود وبقول نايف. وزيها زي كلمة نو برضو اللي هي معناها يعرف. يبقى أنا عندي الكي لو جه بعد منه ان ما تنطقليش حرف الكي خالص. حرف الكي هنا is a silent letter يعني حرف صامت ما بيتنطقش. نايف في صيغة البلولار بتبقى نايفز. كل اللي عملناه ان احنا حذفنا الاف اي واضفنا مكانها في اي اس عشان نحول الاسم من صيغة المفرد لصيغة الجمع. ليف اللي هي معناها ورقة شجر، لما نيجي نحولها أوراق الشجر هتبقى معايا leaves. حذفنا حرف الاف اللي في آخر كلمة leaf وأضفنا VES. تعالوا نشوف كلمة هف اللي هي معناها حافر، في صيغة الجمع بتبقى معايا هافز. يبقى الحالة الثالثة كانت بتقول ايه معايا يا حبايبي؟ كانت بتقول لو انتهى الاسم بإف أو اف اي بنحذفهم ونضيف مكانهم VES. يبقى عند
وجود الاف عندما ينتهي الاسم المفرد بحرف الاف او اف اي بنحذفهم ونضيف في اي اس. وايف بتبقى معايا وايفز، نايف بتبقى معايا نايفز، ليف اللي هي ورقة شجر بتبقى معايا leaves، هف بتبقى هافز اللي هي معناها حوافر. دي كانت الثيرد كيس، الحالة الثالثة من صيغة المفرد والجمع. تعالوا نشوف بقى الحالة الرابعة. الحالة الرابعة دي بتقول ايه يا مس؟ بتقول ان انا بضيف الاي اي اس لو انتهى الاسم المفرد بحرف الواي. بس كده لا، ده لو الاسم المفرد ده انتهى بواي مسبق بساكن هعمل ايه؟ هحذف حرف الواي واحط اي اي اس. تاني يا مس عشان مش فاهمينها ودي صعبة قوي. لا يا حبايبي دي سهلة جدا. لو الاسم المفرد انتهى بحرف الواي، تعالوا كده نشوف كلمة story اللي هي معناها قصة. الكلمة دي منتهية معايا بحرف الواي. طيب حرف الواي جاء قبل منه ساكن ولا متحرك؟ حرف الواي في كلمة ستوري جاي قبل منه لتر ار، حرف الار. طب حرف الار ده من الحروف ايه؟ الكونسونانت، الحروف الساكنة، يبقى هتنطبق عليها القاعدة دي. فلو كلمة منتهية معايا الاسم المفرد منتهي معايا بحرف الواي مسبق بساكن، طب انا اعمل ايه يا مس عشان احوله من سنجولار لبلورال؟ هعمل ايه؟ هحذف حرف الواي واضيف مكانه اي اي اس. يبقى لو انتهى الاسم المفرد بحرف الواي مسبق بحرف ساكن، نركز قوي في جزئيه مسبق بحرف ساكن عشان في رول تانية بتتكلم عن اسم لو انتهى بالواي مسبق بمتحرك. هنشوف بقى هنعمل فيها ايه. احنا خلينا في الاول لو انتهى الاسم المفرد بحرف الواي قبل منه حرف من الحروف الساكنه هنعمل ايه؟ هنحذف حرف الواي وهنحط اي اي اس. زي كلمه ستوري اللي هي معناها قصه، لما اجي احولها لصيغه الجمع بتبقى ستوريز. city اللي هي مدينه، والتي في كلمة city بنطقها as in fast دي زي الدي الخفيفة كده عشان جاية between two vowels، فبقول city اللي هي معناها مدينة. لما اجي احولها من صيغة singular لبلورال بحذف حرف الواي ده خالص وبحط مكانه اي اي اس. يبقى لو انتهى الاسم المفرد بواي مسبق بساكن نحذف الواي ونحط اي اي اس. طيب lady اللي هي معناها سيدة منتهية بحرف الواي مسبق بساكن هحذف حرف الواي وهحط اي اي اس تبقى ladies. baby اللي هي معناها طفل رضيع هنحذف الواي عشان جاي طبعا مسبق بساكن ونحط مكانها اي اي اس. ودي كانت الفورث رول، كانت القاعدة الرابعة. تعالوا نكمل القاعدة الرابعة. لو انتهى بقى الاسم المفرد لو انتهى معايا بايه؟ لو انتهى معايا بواي مسبق بمتحرك هنعمل بقى ايه في الجزئيه دي؟ احنا قلنا لو الاسم المفرد منتهي بواي مسبق بساكن جاي قبل منه ساكن هحذف الواي واحط اي اي اس. طب لو انتهى الاسم المفرد بحرف الواي مسبق بحرف متحرك، اولا تعالوا كده نفتكر مع بعض what are vowels. ايه هي الحروف المتحركه؟ A E I O U A E I O U. وقلنا كده حدوته صغيره عشان نحفظ الحروف المتحركه مع بعض. الاي ضربت الاي قالت اي، جت الاو قالت يو. انتوا كل شويه بتتخانقوا. الحدوته دي انا بحب احكيها قوي للاطفال عندي بصراحه، يعني بيحفظوها قوي من خلالها. يعني مفيش طالب قلنا له الحدوته دي الا ويا مس انا عارف الحروف المتحركه، يا مس انا حافظ الحروف المتحركه من الحدوته. الاي ضربت الاي وهو ما اسموش اي، اسمه اي وصوته الشورت منه يبقى هو حرف ده اسمه اي مش اي. الاي ضربت الاي قالت اي، جت الاو قالت يو. انتوا كل شويه تتخانقوا. دي حدوته الفاولز عشان بحفظها للاطفال عشان يعرفوا ويحفظوا كويس قوي وات ار فاولز. يبقى حرف الواي لما بيجي معايا في اخر الكلمه وبيجي قبل منه فاول، جاي قبل منه حرف متحرك، اعمل ايه بقى في الحاله دي عشان احوله من مفرد لجمع؟ كل اللي هعمله ان انا هضيف حرف الاس بس. القاعده دي سهله جدا. عندي كلمه باي بقت معايا بايز. طبعا كلمه باي منتهيه معايا بحرف الواي وجاي قبل منه فاول اللي هو حرف الاو، فلما باجي احولها من سنجولار لبلورال بحط لها بس حرف الاس. باي بتبقى معايا بايز، تاي بتبقى معايا تايز. باي بمعنى ولد، توي بمعنى لعبة. في صيغة البلولر بتبقى تايز اللي هي ألعاب. داي بمعنى يوم، في صيغة البلولر الجمع بتبقى دايز. واي بمعنى طريق، في صيغة البلولر بتبقى ويز. كل اللي عملناه ان احنا اضفنا
حرف الاس للكلمة التي تنتهي بواي مسبق بمتحرك. دي كانت الحالة الرابعة. تعالوا نشوف مع بعض الفيفث رول. الفيفث رول اللي هي القاعدة الخامسة أو الحالة الخامسة، الفيفث كيس، الحالة الخامسة مثلا من جمع الأسماء، ودي الحالة اسمها الجمع الشاذ. يعني إيه مس الجمع الشاذ؟ ولسه في حالات تاني حبايبي، دي اسهل حاله. دي حاله بقى لا تتبع قواعد ولا اي حاجه، بنلاقي شكل الاسم اختلف تماما عن شكله في المفرد عن شكله في الجمع. تعالوا نشوف زي كلمه ايه. زي كلمه الاسماء دي او القاعده دي بتضم الاسماء الشاذه التي لا تتبع اي من القواعد السابقه. يعني احنا ذكرنا قبل كده 4 قواعد، هي الحاله دي بقى ما بتتبعش اي قاعده، لا بنحط لها اس ولا اي اس. دي كده احنا واخدينها زي ما هي. الكلمات بصيغه جمعها اسمها كلمات جمع ليها جمع شاذ. توث، هنشوف مع بعض كلمه توث اللي هي سنه واحده، دي السنجولار. لما تيجي نحولها لصيغه بلولار بتبقى تيث. تيث. شفت شكل الاسم اختلف ازاي، وما التزمتش باي رول او اي قاعده من القواعد اللي ذكرناها قبل كده في جمع الاسماء. اكس بتبقى معايا اكسن في صيغه البلورال، صيغه الجمع. اكس بمعنى ثور. توث بمعنى سنه واحده بس، والجمع منها تيث. توث، تيث. اكس، اكسن، يبقى كلمة ثور اللي هي أكس الجمع منها أكسن. مان اللي هي رجل الجمع منها من، ودي من الجمع الشاذ. فط، فيت. فط، فيت. فط اللي هي قدم واحدة، فيت اللي هي أقدام. child بمعنى طفل واحد بس، children اللي هي أطفال، والسي والاتش بيعملوا معايا صوت التشيخسان فبقول child children. mouth اللي هي معناها فأر، في صيغة الجمع بتبقى معايا mice. mouse، mice. mouse، mice. والسي والاتش في كلمة children بتعمل معايا صوت التش. تمام كده. اما كلمة mice السي طبعا جاي بعد منها، اذا جه بعد منها اي او اي او واي بنطقها ازن زي حرف الاس بالظبط، واسمها السوفت سي. سوفت سي يعني بنطقها بصوت الاس، فبقول mice. mice، mice. هننطق مع بعض تاني اللي هي الجمع الشاذ. توث، واطلع لساني طرف لساني كده يطلع وانا بنطق التي والاتش في كلمه توث. في صيغه البلولار تيث. اكس، اكسن. مان، من. فط، فيت. child، children. mouse، mice اللي هي صيغه البلولار من كلمه ماوس فأر بمعنى فأر، هتبقى فئران. دي كانت معايا سيشن نمبر 7 من قواعد جمع الاسماء. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولو اول مره بتشوف الفيديو على البيج بتاعتنا ننزل ونعمل متابعه ولايك وشير لاصحابنا وحبايبنا ليعم النفع. كنتم مع مس اميره انجلش في الاول جرامر. ثانك يو اند جود باي.